السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كل عام وانتم بخير وكل عادة طيبة لكم مستمرة إن شاء الله تعالى. الدبيازة الحجازية بكل بساطة لستة ظروف قمر الدين، تحلها في موية مغلية، شوف مقدار غلايتين من هذه، تحطها موية مغلية، تحط قمر الدين تقطعه، بعد 5 دقائق تقلب ويدوب أحسن من الخلاط، لا تفتح على نفسك مشروع الخلاط. المكسرات تجيب المكسرات النوع الموجودة، المكسرات الموجودة هنا كاجو، شو اسمه، بندق، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، عين الجمل، فستق، زبيب، لوز بجلي. اللوز البجلي ترى طيب، اللوز البجلي تقشره، يعني لا مو لازم تقشره، أقليه حمسه، تحمس هذه المكسرات في كاستين سمنة بهذا الحجم، تحطها هنا وتحمسها، بعد ما تحمسها تخرج المكسرات، تصفيها، تحاول قدر هذا، وتحمس المنقوع بمويه مغليه برضه، اللي هي الفاكهه المجففه، الفاكهه المجففه، تين، اللهم صل وسلم محمد، تين، مشمش، ايش اسمه، قراصيه، ما ادري ايش، التمر، لا تحط اللهم صل وسلم محمد القلاده الا ان انت متاكد انها نظيفه ومخزنه في مكان طيب، ما يكون مر عليها كل شيء. حط السكريه هذه، حطها اخر ما تنتهي طبخه الدبيازه، ارمي خمشه سكريه. المكسرات او البهارات، اقصد البهارات، هيل، قرنفل، قرفه. ان طحنتها اغمق لون الدبيازه شويه، ان حطيتها بحباتها يكون لون الدبيازه فاتح شويه. بارك الله فيك. بعدين بعد ما تحط تذوب، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، المنقوع حق قمر الدين، تحطه على النار يغلي، مجرد ما يغلي تحط اللي حمسته من المكسرات، ترميها عليه وترمي عليه اللي حمسته حمسة خفيفة اللي هي الفاكهة المجففة، وترمي البهارات وتخليه ما بين 25 دقيقة إلى 35 دقيقة على نار هادية، إن كانت النار عالية قوية ترى يعني لا يزيد عن 10 دقائق 15 دقيقة إن كانت شوية عالية، لكن على نار هادية 25 دقيقة إلى 35 دقيقة على نار هادية، وقلب وقلب قلب، بس قلب بخفيف، يعني لا تقلب بقوي عشان لا تدوب وتفتت، اللهم صل وسلم على محمد، الفاكهة المجففة. أربعة، تذكر، 4 كاسات سكر مع 6 ظروف، كاستين سمنة تحمس فيها المكسرات، تحمس فيها الفاكهة المجففة. بارك الله فيك وبالهنا والعافية. السمنة يعني تضيف السمنة اللي باقية بعد ما تحمسها، تقدر تضيفها في الدبيازة، وتقدر تصفي منها اللهم صل وسلم على محمد المكسرات، ولا تصفيها في الدبيازة. انت بس السمنة، ترى السمنة طعمة طيبة، والسمنة كل اللي في السوق موجودة طيبة. بارك الله فيكم، كل عام وأنتم بخير وأمان الله، من العايدين بكل عادة طيبة حلوة.